شجرة تدر المليارات سنوياً، تنتج مادة لا طعم لها ولا رائحة، وهو السبب بكونها فريدة، فأصبحت تدخل في أكثر من 180 صناعة عالمية ثقيلة وخفيفة. ينتج السودان 80% من الإنتاج العالمي، ولأهميتها حتى عندما فرضت أمريكا عقوبات على السودان لم توقف الاستيراد، لسبب واحد، هو أن السودان يغرد منفرداً بالصدارة لأفضل صمغ في العالم. لكن احتكار الشركات العالمية لتصنيع المادة وتحكمها بالأسعار جعل السودان يفقد 7 مليار دولار سنوياً. شجرة الهشاب وغيرها من الأشجار الواقعة في حزام الصمغ العربي لا تنتج الصمغ فقط، وإنما توفر أخشاباً سنوياً بمليارات الدولارات، وتوفر غذاء لملايين رؤوس الأغنام والأبقار، حتى أنها سبباً بهطول مليارات المكعبات من مياه الأمطار سنوياً، وتوفر عملاً ل5 ملايين سوداني. الصمغ العربي، الثروة التي بإمكانها أن تجعل من اقتصاد السودان بمصاف اقتصاد الدول الأوروبية. عديم الطعم والرائحة. عرف السودان بإنتاج الصمغ العربي قبل 6000 سنة، ومصطلح الصمغ العربي هو الاسم التجاري لمحصول نباتي من فصيلة أكاسيا سينغال. يطلق على الشجرة في السودان اسم الهشاب. تعتبر الآن ولايتا كردفان ودارفور من أكثر الولايات إنتاجاً، تليهما ولايات النيل الأزرق والنيل الأبيض والقضارف. يتم استخراج قطرات الصمغ من فروع الأشجار بعد حدوث شروخ فيها، ويجمع معظم الصمغ عالي الجودة من الأشجار التي تكون أعمارها نحو 6 سنوات. يتكون الصمغ من مادة لاصقة ذات لون أبيض عديم الطعم والرائحة، وهذا ما جعله مميزاً عن باقي الأنواع العالمية، لأنه لا يؤثر سلباً على الصناعات التي يستخدم بها، مثل المنسوجات والعقاقير الطبية والحلوى والمأكولات المعلبة والزيوت الصناعية والمشروبات الغازية، كذلك أدوات التجميل، بالإضافة لعشرات الأنواع المختلفة. في عام 1974 اعتمد مجلس الغذاء والعقاقير الأمريكي الصمغ العربي كمادة تدخل في الصناعات، لاعتباره خالياً من أي عنصر من العناصر المسببة للسمية. ومن الخصائص الفيزيائية للصمغ العربي أنه يقلل من التوتر السطحي للسوائل، مما يؤدي إلى زيادة الفوران في المشروبات الغازية، كما أنه مكمل غذائي فائق الأهمية لأنه يدعم البكتيريا النافعة في الجسم. هناك أنواع كثيرة من الصمغ العربي، أشهرها الهشاب والطلحة. وشجرة الهشاب أو أكاسيا سينغال هي عبارة عن شجيرة صغيرة يصل طولها إلى 8 أمتار، وتعتبر شجرة الهشاب السودانية من أهم الفصائل الموجودة في أفريقيا. ثروة المليارات. ينتج العالم سنوياً حوالي 130 ألف طن من الصمغ، وتنتج السودان لوحدها 105,000 طن، أي ما يعادل 80% من إنتاج الصمغ في العالم. تستهلك أمريكا لوحدها 80% من الصمغ السوداني، ويبلغ سعر الطن الواحد 2700 إلى 3000 دولار، وتصل قيمة عائدات الصمغ إلى أكثر من 250 مليون دولار سنوياً. على الرغم من أن السودان ينتج حوالي 80% من إنتاج الصمغ في العالم، إلا أنه ما زال غير قادر على تصنيفه كمورد ذات مردود اقتصادي، فلا يشكل سوى 3% من حجم الصادرات، ولا تتعدى نسبة الإنتاج إلى 15% من الإمكانيات. أما في حال تم استغلال كافة الأراضي بالإضافة إلى الاهتمام بصناعته، فقد يصل المردود من الصمغ فقط إلى أكثر من ملياري دولار في السنة. فالشجرة تعطي 5% مما تجود به من صمغ، أما المردودات الأخرى فتوفر للسودان كل احتياجاته من الفحم النباتي، والذي يقدر ب1.2 مليون طن في العام، وتبلغ قيمته نحو 900 مليون دولار، بالإضافة لأخشاب كثيرة تقدر بأكثر من مليار دولار. وتوفر هذه الأشجار الغذاء لأكثر من 69% من الغذاء للثروة الحيوانية، ويصل عددها إلى نحو 130 مليون رأس.
كما يمثل حزام الصمغ العربي القاعدة المناخية التي تسهم في هطول الأمطار التي قد تصل إلى أكثر من 1000 مليار متر مكعب من المياه. وفقا لذلك فإن عائدات حزام الصمغ العربي تتجاوز 3 مليار دولار سنويا دون الاستغلال التام لكافة الموارد. يغطي حزام الصمغ العربي 12 ولاية سودانية على مساحة 500 ألف كيلومتر مربع، وهو ما يعادل مساحة 5 من دول الاتحاد الأوروبي مجتمعة. يقطن في الحزام 14 مليون مواطن يمثلون أكثر من ثلث سكان السودان، كما يوفر الصمغ عملا لأكثر من 5 ملايين مواطن. خطة البليون شجرة. تأثر حزام الصمغ العربي بالنزاعات التي اندلعت في دارفور وكردفان والنيل الأزرق، لكن ظل قادرا على إمداد العالم باحتياجاته، إلا أن الاضطرابات شجعت على تهريب الصمغ، الأمر الذي أدى إلى انخفاض المردود الاقتصادي على الخزينة السودانية، وكلف المزارعين والمنتجين الكثير، فيخسر المنتجون في السودان نحو 90% من عائداتهم بسبب السماسرة وعمليات التهريب، أي أن عائداتهم الفعلية تقل عن 10% من السعر الحقيقي في السوق العالمي، حيث يبلغ قيمة الطن الواحد نحو 3700 دولار في السوق العالمية، بينما يبيعه المنتج السوداني بأقل من 700 دولار. وتصل تكلفة إنتاج الطن الواحد حوالي 500 دولار، الأمر الذي شجع العديد من السودانيين بالتخلي عن تجارة الصمغ والتوجه إلى محاصيل أخرى مثل الفول والسمسم. وبسبب انفصال السودان بالإضافة للعوامل الطبيعية والبشرية، فقد حزام الصمغ الكثير من أشجاره. ومن التحديات التي تواجه هذه التجارة هو قلة العمالة، خاصة بعد توجه الكثيرين نحو التنقيب عن الذهب، كما أن البنوك لا تمول المزارعين والمنتجين. وهناك 10 شركات عالمية تسيطر على السوق بأكمله، هي التي تقوم بالتصنيع وتحديد الأسعار. لذلك يسعى السودان إلى تحفيز العمالة من ثم تحديث طرق الإنتاج، فبدلاً من تصدير الصمغ بشكله الخام والخضوع للشركات العالمية، يسعى حالياً إلى بناء مصانع للصمغ وتصديره بشكله النهائي وإيقاف تصدير الخام، وبذلك ستنتعش تجارة الصمغ وتحقق دخلاً بمليارات الدولارات سنوياً. لأن السعر الحقيقي في الأسواق العالمية بعد تصنيع الصمغ يصل إلى 17,000 دولار للطن، الأمر الذي يؤدي إلى تبخر نحو 7 مليارات دولار سنويا من العائدات، وهذا لا يمكن تحقيقه إلا من خلال إيقاف التصدير بشكل نهائي. كما أطلقت السودان خطة مشروع بليون شجرة غابية مثمرة من أجل تعافي حزام الصمغ العربي وإعادته للحياة. فهل تنجح السودان في مواجهة التحديات وتكسر احتكار الشركات العالمية وتنفرد في تصنيع الصمغ؟ أم أن ذلك يبدو مستحيلاً، خاصة مع النزاعات التي تندلع بين الفينة والأخرى؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.